السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ مريم. هاد النهار جيتكم بسطيلة جديدة، بسطيلة ديال الحوت، بغيت نشاركها معكم ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ها هي دي مفينيا قدامكم، وغادي نبداو بالمقادير على بركة الله. مور هاد البسطيله غادي نعطيكم المملحات، كاين بعض الناس طلبوهم لي في les commentaires. كنبداو بالماء سخون طايب، كنديروه فوق la vermicelle الشعرية ديال الشينوا، ها هي ديال الروز، وكنديروا لها واحد شوية ديال الملحة وواحد قطيره ديال الزيت باش ما تلصقش مع بعضياتها، وتنخليوها حتى كتشرب الماء ديالها. ملي كتشرب كنزيدوا لها شوية ديال الماء بارد وكنصفيوها. كذلك ال champignon noir كنرميو له شوية ديال الماء طايب. شامبينيون عادي كنديروا له شوية ديال الزبدة، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، شوية شوية، وكنصوطيوه كنشحروه مزيان. انا شامبينيون في البسطيله ما كنقطعوش بزاف، تنخليه هكذاك. الا كانوا غير شي طراف كبارين هما اللي كنقسم. كذلك كنقبطوا الكروفيت من بعد ما نقيناه، كنديروا له قريصه ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال la sauce soja، حتى كيتشحر. كنحاولوا نجهدوا له شوية البوطه البنات، ما نديروش البوطه ناقصه. ها هي شوية ديال سميتو، كنديروا له البوطه مجهده باش ما كيطلقناش الماء، باش دغيا كيتشحر. ملي كيتشحر ويسالي من بعد عاد كنديروا له شوية شرموله. شرموله عندنا قزبور، القزبور بزايد، وشوية ديال المعدنوس، واحد جوج فصوص ديال الثومه، شوية ديال الملحة، وكنطحنوا الشرموله ديالنا. ومن بعد عاد كنديروا لها التوابل الاخرى اللي خاصها، هي كنطحنوها في ال hachoir مزيان، الثومه وقزبور ومعدنوس، والقزبور كتر. كنهزو النص ديالها كنديروا نحطوها في شي اناء ديالنا فاش غادي نشرملو الحوت، وكنبداو نزيدو لها التوابل اللي خاصها. شوية ديال الكمون، ما تكثروش الكمون البنات، يكون الكمون بلدي. شوية ديال الفلفله حمراء هي الشاونيه، كل واحد شنو كيقول لها. شوية ديال الابزار، واحد الهريسه حسب الذوق، ومعلقة صغيرة عامرة ديال العطريه ديال الحوت، عطريه بسطيله ديال الحوت. صافي كنهزو من ديك التشرميله فاش صابنا، كنديرو شوية في الكالامار وكنصوطيوه حتى هو، كنجهدوا له شوية العافية ونخليوه يتصوطا. من بعد ما حركنا ديك الشرموله كنديرو فيها الحوت الابيض ديالنا مزيان حتى كيقاد مزيان في ديك التشرميله مع الحامض. ما نساوش الحامض البنات، شوية ديال الحامض معصر. كنديرو الحوت الابيض، الميرلا هي دي كنشرملوها، وكنحطوها في القصديره تقريبا واحد الساعة ديال المكانة حتى كتشرب التشرميله ديالها، وعاد تنحشيوها في الفران. ها هو هذا وجد، ها هو حشيناه في الفران، ها هو هذا وجد طاب. كنقطعوا الشعرية ديالنا من بعد ما صفيناها من داك الماء. ها هما العناصر كاملين، ها الكالامار تشحر، ها الكروفيت، ها الحوت الابيض، champignon noir من بعد ما فزقناه، شوية الزيتون مقطع رقيق، الفخوماج، العطريه ديال الحوت، كمون، حامض مصير رقيق مقطع رقيق، الهريسه حسب الذوق، شوية ديال الشاونيه. صافي كنهزوها هي الشعرية ديالنا الشينوا، كنرميو لها الكالامار، حيت الكالامار واخا هذا نحركو ما تيتفرتتش. والشامبينيون، الزيتون، ال champignon noir، ال crevettes. كنعرفوا ان الكروفيت هو واخا نحركوه مزيان ما غادي يوقع له والو. صافي وكنقطعوا شوية ديال الحوت الابيض فوق منها، ماشي كلشي، غير شوية باش يكون في قلب la farce، في قلب ديك الخليط الاخر. كنخليوه باش كنديروه من الفوق. شوية ديال كنزيدو شوية ديال العطريه، شوية ديال الكمون، شوية ديال الحامض خلاص مسير ها هو عاد درناه مقطع رقيق ولا مطحون في ال hachoir. العطريه ديال الحوت تقريبا جوج معالق صغار عامرين او معلقه كبيرة، شوية ديال الشاونيه، فلفله حمراء، الهريسه حسب الذوق، وشوية ديال الفرماج والحامض. صافي البنات، وكنحركو مزيان، نحركوه مزيان التوابل ديالنا هادوك بدل الوالا. البنات ما تنساوش تقريبا معلقه كبيرة ديال la sauce soja. يعني حتى الاخر عاد جبت ديك الخليط كامل وزدت la sauce soja، معلقه la sauce soja. بعد ما كتخلط كناخذوا الورقة ديالنا. حنا كنديروا الورقة ديالنا كنديروها على البخار، ها هي كنفرشوا في الصينية ديالنا اللي غنطويو فيها البسطيله. جوج حتى البسطيله ديال الحوت تتبغي شوية لتحت تعمري لها شوية الورقة، حيت راه كنعرفوا الشعرية ملي كتدخل الفران كتطلق شوية، كتندي شوية بالماء. كنديروا تقريبا 3 ديال الورقات في القاع ديال الصينية، وكنبداو نديروا الورقات. كنشوف، سمحوا لي حيت كنت باغية التبصيل كبير، صدق هذاك ماشي كبير، غادي نعاود التبصيل. صافي ها هو هذا كبير، هذاك ديال 40، الناس بغاو بسطيله كبيرة د 45. ها هي، وكنبداو نصاوبوا الورقة ديالنا الجناب، وكنكوليو بشوية ديال البيض. من الاحسن البنات غير ابيض البيض، ما ديروش البيض كاع مخلط، غير ابيض البيض صافي. وكنكوليو به، وكنكونوا راشين الورقة ديالنا مزيان بالزيت باش كطيب مقرمشه. انا ما كنديرش الزبدة، الزبدة شوية كنعرفوا انها كتطلق الماء، حتى اللي بغى يدير الزبدة كيمكن له يدير الزبدة noisette، يعني كطيبيها شوية الزبدة حتى كتحيد داك الماء ديالها، كتبقى غير الزبدة اللي بغات ديرها. انا normalement البسطيله ديالي كنديرها غير بالزيت، كتجي مقرمشه زوينة. صافي كنكبوا الخليط ديالنا هو قبالتنا، وكنسرحوه مزيان على الاطراف ديال الصينية هكا حتى كيجي مسرح كامل. ومن بعد عاد كنبداو نزيدو الحوت الابيض من الفوق. راه كلشي الحوت لداخل، كاين شوية الحوت الابيض، كاين الكالامار، كاين كروفيت، كاين خلاص كلشي الاخرين التوابل الاخرى. غير من بعد كنحاولوا نوجهوا شوية ديال الحوت من الفوق، الحوت الابيض merlan والحوت الابيض اللي مفضل عندكم في الحوت الابيض اللي غير هبره ما فيه لا شوك لا والو، كيمكن لكم ديروه. وال merlan خلاص راه ضروري في البسطيله ديال الحوت، هي اللي كتعطي واحد اللذة. كنشرملوها مزيان وكنديروا لها la sauce soja وكندخلوها للفران، هي كتعطي الطيبة مزيانه. لا ماشي غير الحوت الاخر البيض. الكالامار الا كانت طراف كبار مدورين انا كنحاول نقطعهم، ودوك الكالامارات اللي كيكونوا غير صغارين شوية مدورين كنخليهم هكذاك باش ما كيجيش ملي كتهزي ضربي يدك كتهزي في ديك الكالاماره كبيرة بزاف، لا. صافي وكنجمعو نغطيو كلشي، تبارك الله كيعرف يجمع البسطيله، هانتوما كتشوفوا قبالتكم كنجمعوها بسطيله كاملة كتجمع، وكنبقاو نلمطوها هكا مزيان، نجمعو بلا ما تزيدوا ورقة في الوسط، بلاش تنديرو غير الوراق الجناب باش غادي نجمعو البسطيله ديالنا. تقريبا 3 حتى ل 4 الورقات، normalement غير 3 د الورقات بركة، الا ما كانش الطبسيل كبير بزاف. صافي ها هي، كندهنو ديما يدينا بالزيت، كندهنو الورقة ديالنا. الورقة ديال البخار كنعرفوها انها كتكون رقيقه بزاف، ما كنخافوش منها من الطياب، انها واخا كتكوني كثرتي الورقة راه ماشي مشكل، كطيب كتجي زوينة مقرمشه مقرمله، ما تخافوش منها. الورقة ديال البخار كتكون شفافة بزاف رقيقه، هانتوما كتشوفوا. وكنكوليو بالبيض صافي، وكنجمعوا البسطيله ديالنا. واخا كنجمعوها هكا كنعاودو نضغطوا عليها بشوية ملي كنجمعوها باش كترجع تقبط الوزن ديال الطبسيل كامل، الذرة ديال الطبسيل. ها هي كتبان لكم راها تجمعات، ومن بعد كنعاود نرجعها، كنجرها باش هاي كتجر باش كترجع للذره ديال الطبسيل باش تجي كبيرة. صافي كنشدو الورقات ديالنا كنطويوها باش غادي نقطعوها على جوج، 5 4 5 ديال الورقات تيخصنا، كنقطعوهم هكذا على جوج، هما 4 ديال الوراق كنقطعوهم على جوج باش كنديروا واحد l'éventail مع الجناب، واحد الفرفاره. الا بغيتو تخليوها غير هكا راه هكا المذاق غير هو المنظر شوية كي يدير. صافي كنبداو نديرو ديك الفرفاره ديالنا l'éventail، كنجرو شوية الورقة باش كتجي التفرفيره نيشان. هانتوما صافي كنبداو نديرو l'éventail ديالنا بحال المروحة، كنشدو بيدينا هكذا وحيده حدا وحيده حتى كنكملو الدورة ديالنا. صافي ها هي، وكنبقاو غاديين كنستمروا على هذه العملية حتى كنكملو. حتى كنكملوها هكذا. صافي هي كملات، وكنجمعوا البسطيله ديالنا عادية. صافي وكنبداو نلمطوها، ها هي كتلمط عادي كي لمطناها في الاول كيف في الاخر. من بعد ما وجداتها هي البسطيله ديالنا طابت كرمله. سمحوا لي هذه راها شوية صغيرة، ماشي بحال الاخرين اللي داو الناس بغاوهم ما يكونوش طايبين، داوهم خضر غيطيبوهم راسهم. انا هذه غير باش ندير ال finition حداكم وتشوفوا، هذه شوية صغيرة. اما الاخرين راه قد هاد الطبسيل، جاو على الدورة ديال هاد الطبسيل كبارين ديال 45، هذه راه تقريبا غير 40. صافي كندير شوية ديال اما la moutarde، mayonnaise اللي بغيتو مع الجنب، شي la sauce ديال اي حاجة عندكم، كندهنوها وكنحاولوا نلصقوا لها شوية ديال الفرomاج. كنلصقوا ال fromage هكا، ال fromage rouge، ال fromage احمر مع الجناب باش كنديكوريو البسطيله ديالنا. صافي كنستمروا هكا حتى كنكملوا، وتنكونوا سوطينا شوية ديال الكروفيت في المقله بكلشي ديالو، بالراس ديالو بالقشور ديالو، وكنديكوريو به الوسط ديال البسطيله. وكل واحد تزيان على حسب الذوق ديالو، كل واحد شنو بغى يدير. صافي ها هو داك كروفيت بعد ما تسوطا كنبقاو نستفوا الكروفيطات وحده حدا وحده حتى كنكملوا التزيين ديال البسطيله ديالنا بالكروفيت هكا في الوسط. كنجيو للوسط ديالو ملي كنكملوا الدورة ديال الكروفيطات، كنجيو للوسط وكنديروا شوية ديال ال fromage، وكنقطعوا الطرف ال rondelle ديال الحامض على جوج، كنزوقوا بها من الفوق وكنزوقوا بها هي في الدورة ديال البسطيله. وتنتمنى على الله تنال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش بالدعم ديالكم و les likes ديالكم، والى فيديو.